واضحة قبل وقته، او ما فيهاش pronostic مسبقا، ما فيهاش فرضيات وفيهاش نتائج مسبقة. ما نحبش نشوف، ما نحبش نشوف، ما نحبش نشوف، ما نحبش نشوف. بن علي حطني في الدفاع، حطني في الدفاع. كاس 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 كاس، اوه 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 كاس كاس كاس. لا معهم، لا معهم، لا معهم، رجل لرجل، يرسم الاخطاء الان. فوت فوت فوت، واي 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 واي. المنتخب الجزائري، الجزائر في الدور النهائي، الجزائر في الدور النهائي. الله اكبر، الله اكبر. سيناريو غريب، سيناريو غريب، سيناريو غريب صراحة، سيناريو غريب للمنتخب الجزائري بصراحة، سيناريو ولا أروع ولا أحلى للمنتخب الجزائري. hard luck للمنتخب المصري بصراحة. المنتخب المصري لعب بالنار اليوم، المنتخب المصري لعب بالنار، المنتخب المصري ما عرفش كيفاش يبدأ. المنتخب الجزائري اللي يعمل الفارق في نهاية المقابلات. برافو، برافو الجزائر، برافو الجزائر، يعطيها الصحة. أكيد فما عزيمة، فما جرينتا، أكيد تأثر كبير برشا. في 3 ثواني، في 3 ثواني يقلب المعطيات. كان منهزم بن علي بصراحة، قام بواجبه كما يلزم من الجناح عمر بن علي.